الأسبوع الماضي تفاجأت أن المذكرة كانت صفحة الواو ناقصة لأن فيه معنيين لم تذكر، فأنا صورت هذه الصفحة الناقصة، يعني تستبدل هذه الورقة بالورقة المقابلة لها عندكم، ودين المذكرات هذه يعني لو تجمع في ملف، لأن العمل فيها تراكمي، يعني شيئا بعد شيء. دي بس واحد من المشايخ، ارتاح يا شيخ، واحد من الشباب، الله يرضى عليك، ارتاح الله يبارك فيك. وهذه أيضا يا شيخ، هذه المذكرة الثانية، هذه الورقة توضع مكان نظيرتها في المذكرة الأولى لأن كان فيها نقص وقد نبهت إليه الأسبوع الماضي. هي واو القسم وواو ربع كانت ناقصة، ما كانت مذكورة فقط، ولا أنا شرحت بس حتى تكون المذكرة كاملة، يعني حال العود إليها. طيب يا مشايخ، احنا قلنا المرحلة الأولى التي نحن فيها هي معرفة الكلمات، معرفة الكلمات قبل أن ننتقل إلى معرفة الجمل، وقلنا هذه المعرفة تحتاج إلى عدة مهارات، لأن هذا الدرس يعنى بالمهارة الفعلية العملية التطبيقية وليس بالتنظير فقط. وقلنا المهارة الأولى هي تحديد نوع ماذا؟ هي تحديد نوع الكلمة. يعني أنا أتكلم معكم اليوم على أن قضية معرفة هل الكلمة حرف أو اسم أو فعل مسألة منتهية. هذه المهارة الأولى. المهارة الثانية سنبدأ التركيز على الحرف في ظل هذه المرحلة وهي معرفة الكلمات. عندنا المهارة الثانية هي تدقيق الحرف. أنت عرفت أن الكلمة حرف، لكن بقي أن تدقق هذا الحرف، وكلمة تدقيق يعني أن تجعله دقيقا، تجعله دقيق مثل ما يطحن الحب. وتدقيق الحرف يقتضي، إذا عرفت أن الكلمة حرف فيقتضي الإجابة عن 3 أسئلة. إذا لم تجب عن هذه الأسئلة فعندك مشكلة في معرفة الحروف، في معرفة حروف المعاني. السؤال الأول: ما معناه؟ بمعنى ما المعنى الإضافي الذي أضافه إلى الجملة؟ لأن حين نقول حضر محمد ثم نجعل قبلها هل، فإن هل هذه معناها إضافي كما ذكر ابن هاني الأندلسي وما رأيتها عند غيره، يعني قال المعاني الإضافيات في شرح على الألفية، بمعنى أن هذه الحروف تضيف معنى على الجملة، مثل معنى الاستفهام في هل حضر زيد، أو معنى النفي فيما حضر زيد. هذا السؤال الأول الذي يجب أن تجيب عنه مع كل حرف. عرفت أن الكلمة حرف، دقق هذا الحرف، حدد معناه. الأمر الثاني، السؤال الثاني: هل له عمل؟ وهذا السؤال إجابته كما تعلمون إما بنعم أو لا. إذا كان ليس له عمل خلاص ما في مشكلة، لأن له معنى فقط وليس له عمل. لكن إن كان له عمل فلا بد أن تجيب عن هذا السؤال: ما هو؟ هذه الأسئلة الثلاثة يجب أن تجيب عنها مع كل حرف من هذه الحروف. ومن أجل الإجابة عن هذه الأسئلة الثلاثة نعيد تقسيم الحروف التي تعلمناها أولا
قسمة تنظم هذه الحروف في ذهنك بحيث أنك تستطيع أن تجيب عن هذه الأسئلة الثلاثة. طبعا الشباب الإخوان اللي يكتبون معي هذا الكلام مكتوب، كتبته لكم، أريد فقط التركيز، والأسئلة التي تطرأ في ذهنك قيدها حتى نجيب عنها، يعني لأن تتفاوت نقاط الضعف من شخص إلى آخر. إذن وصلنا إلى أن الكلمة حرف، لا بد أن ندقق هذا الحرف من خلال الجواب عن أسئلة ثلاثة: ما معناه؟ وهل له عمل؟ وما هو ذلك العمل؟ جميع الحروف لها معاني. إذن السؤال الأول يأتي مع كل حرف، لأن جميع الحروف لها معاني. فالحروف تنقسم إلى حروف لها معنى، وهذه أيضا حروف لها معنى، حروف لها معنى. إذن جميع الحروف لها معنى، ولكن ما الفرق؟ هذه لها معنى ولها عمل، وهذه لها معنى وليس لها عمل. وبناء على قسمة أستاذنا الشيخ سليمان بن إبراهيم العائد وفقه الله، هو يسمي هذا المعنى، يسميه معنى إضافي، وقد أخذه عن الأندلسي ابن هاني الأندلسي. ولها عمل، يقول هذا معنى إيش؟ وظيفي. حتى إذا مرت بكم له معنى إضافي، يعني المعنى الذي يضيفه إلى الجملة، وله معنى وظيفي يعني له عمل، إما نصب أو جر أو جزم. إذن هذا هو الفرق بين هذه الحروف: حروف لها معنى ولها عمل، وحروف لها معنى وليس لها عمل. الغالبية العظمى من الحروف هي من هذا النوع. إذن معظم الحروف لها معنى وليس له ماذا؟ وليس له عمل. في الثقافة الإسلامية قامت في جميع العلوم عند العلماء حفظ الأقل وليس حفظ الأكثر، حفظ الأقل وليس حفظ الأكثر، لذلك يحفظ الأقل ويقال وما عداه فكذا. لذلك حفظوا ما له معنى وله عمل، ويقال وما عداه فله معنى وليس له عمل. وهذه قاعدة مضطردة في الثقافة الإسلامية في جميع العلوم، أن الذي يحفظ هو الأقل، وهذا فكر سوي. هذه الأحرف التي لها معنى ولها عمل هي حروف. الحرف لا يعمل في الحرف، الحرف لا يعمل في الحرف. إذن الحرف سيعمل في ماذا؟ إما في الاسم وإما في الفعل، لأن الحرف لا يعمل في الحرف. ممتاز. إذن حروف لها عمل في الأفعال، وحروف لها عمل في ماذا؟ في الأسماء. ممتاز، خلاص، في الأسماء. الحروف التي لها عمل في الأفعال تنقسم إلى قسمين، والحروف التي لها عمل في الأسماء تنقسم إلى قسمين. لاحظوا هذا التوافق. إذن هذه الخرائط اسمها الخرائط الذهنية. كيف الذهنية؟ يعني نريد أن تنتقل إلى ذهنك، بحيث أنك إذا سئلت عن الحروف في أي مكان تستطيع أن تلقي محاضرة عن الحروف ولا يفوتك شيء، لأنها مبنية عندك على قسمة منطقية. الحروف كلها لها معاني، منها ما له معنى وله عمل، ومنها ما له معنى وليس له عمل. الحروف التي لها معنى وليس لها عمل هي الكثيرة، لذلك لا تحفظ. الحروف التي لها معنى ولها عمل، الحرف لا يعمل في الحرف، إذن هو إما يعمل في الفعل وإما يعمل في الاسم. الذي يعمل في الأفعال قسمان، والذي يعمل في الأسماء قسمان. الحروف التي تعمل في الأفعال إما أن تعمل النصب وإما أن تعمل الجزم، لأن المواضع الإعرابية ثلاثة: الرفع هذا يأتي في الأفعال ويأتي في الأسماء، النصب يأتي في الأفعال ويأتي في الأسماء، ثم الجزم في الأفعال ويقابله الجر في الأسماء. ممتاز. عندنا هنا العوامل في الأسماء إما حروف الجر وإما الحروف الناسخة. إذا حفظنا هذه الأحرف بعملها فنقول وما عداها
فحرف له معنى وليس له عمل، يعني كل فائدته معنوية إلا أنه لا يؤثر فيما بعده. لذلك لا بد أن نحفظ هذه الهيكلية. إذا أتينا إلى الحروف التي لها معنى ولها عمل في الأفعال سنجد أن النواصب 4، منها 3 تعمل مطلقا ومنها 1 يعمل بشروط. المهم الآن هو معرفة هذا الجزء الذي نريد أن يحفظ، لأن حين نتكلم في الجمل فيما بعد إن شاء الله تعالى سنجمع بين هذه وبين الأفعال ونعلمكم كيف تعرب، كيف تتفاعل. المهم الآن هو أن تعرف أن هذا الحرف إذا قيل لك لن تقول هذا حرف معنى له عمل، ومعناه هو النفي، نفي المستقبل، وعمله هو نصب الفعل المضارع. هذا هو المراد في هذه المرحلة. إذن نقول أن ثم نقيدها فنقول أن المصدرية. لماذا قيدناها؟ لوجود أن أخرى، عندنا أن التفسيرية، وعندنا أن المخففة من الثقيلة، وعندنا أن الزائدة. إذن كل ما قيدنا حرف من الحروف بمثل هذا القيد فهذا يعني أن هناك حرف آخر من اللفظ نفسه، لذلك نحن نخص نوعا بعينه. ثم عندنا لن، ثم عندنا كي المصدرية. لماذا قلنا المصدرية؟ لأن عندنا كي أخرى وهي كي التعليلية. ثم نقول إذن، وإذن تعمل بشروط. طيب ممتاز. لنفرض أن واحد من هذه الشروط ما تحقق، ستنتقل إذن من حرف عامل إلى حرف معنى ليس له عمل. لذلك إذا انتقض شرط من هنا فإن الحرف يبقى بمعناه نفسه، ولكنه ينتقل إلى الجهة الأخرى فيصبح حرف معنى ولكن لا عمل له. طيب ممتاز. الحروف الجازمة كما ترون عندكم قسمت إلى قسمين: حروف جازمة تجزم فعلا واحدا، وحرف جازم يجزم كم؟ فعلين. لاحظوا أن الحروف التي تنصب 4، أيضا الحروف التي تجزم 4، وهي لم ولما ولا الناهية ولام الأمر كما هو مكتوب عندكم حتى ما أضيع الوقت في كتابة كل شيء. ثم نأتي هنا إلى إن الشرطية. الآن فهم المصطلحات مهم جدا. لماذا سميت هذه الأحرف أحرف نصب؟ لأن الفعل المضارع بعدها منصوب، لن أقول، فيأتي منصوب، والأصل في النصب أن يكون بالفتحة. وسوف نقف مع هذه وقفة مفصلة إن شاء الله تعالى عند حديثنا عن إعراب الأفعال، لذلك لا نريد أن نستعجل الأمور. ما المطلوب منك في هذه المرحلة؟ كان المطلوب إلى الأسبوع القادم أن تقول هذه الكلمة حرف. طيب ما المطلوب منك في هذه المرحلة؟ أن تقول هذا الحرف معناه كذا ويعمل كذا وعمله كذا فقط. أيوة هذه الأمور. فتقول أن حرف معناه المصدرية وله عمل، وعمله هو نصب الفعل المضارع كما ترون، حتى نستفيد من هذه المعلومات في المرة القادمة إن شاء الله تعالى. الجزم، إذا قلت جزمت بالأمر فهو يعني ماذا؟ يعني القطع. لذلك أذهب، لاحظوا أن آخر أذهب ضمة، فإذا أدخلت لم فإنك تقطع هذا الجزء فتصبح لم أذهب. لذلك سمي جزم، بمعنى أنه يقطع آخر الكلمة، يقطع الحركة فتبقى السكون، يقطع الحركة فيبقى السكون. هذا بالنسبة إلى الأحرف العاملة في الفعل كما ترون، وأنا حريص على معرفة هذا التصور وحفظ هذه الأحرف بمعانيها. لذلك أتينا بشواهد كما ترون. نتابع الآن في المذكرة قليلا. لاحظوا معي الأسئلة 3 في الصفحة الأولى في تدقيق الحرف: ما معناه وهل له عمل وما هو. ثم الحروف: حروف لها معنى ولها عمل، وحروف لها معنى وليس لها عمل. لاحظوا كل هذه المعاني تؤديها حروف، إلا أنها تؤدي هذا المعنى وليس لها عمل، بمعنى أنه ليس لها أثر فيما بعدها.
لاحظوا معي الصفحة التي تليها لصفحة 4 ذكرنا فيها هذا التقسيم. في الصفحة 5 نصصنا على هذه الأحرف كما ترون حتى تحفظ، لذلك هذه الورقة يجب أن تنتقل إلى ذهنك، يجب أن تنتقل إلى ذهنك هذه الورقة. انظروا إلى الشواهد بعد ذلك. أن المصدرية قلنا عمله نصب الفعل، وأتينا بمثال ثم كتبنا ملحوظة، وهو أن المصدرية تعمل ظاهرة وتعمل مضمرة، بمعنى أنها مقدرة. لاحظوا معي، وهي الوحيدة التي تعمل ظاهرة وتعمل مضمرة من النواصب. هذه سنقف معها إن شاء الله تعالى في مرحلة إعراب الفعل. المهم الآن أنك تعرف أن المصدرية حرف مصدري ينصب الفعل المضارع، وأنه يعمل ظاهرا ويعمل مضمرا، ويعمل مضمرا في 10 مواضع، منها 5 جوازية ومنها 5 وجوبية. هذه تأتي إن شاء الله. نحن الآن نعيد ترتيب المعلومات فقط، ترتيب المعلومات في ذهنك حتى تستفيد منها فيما بعد إن شاء الله. لاحظوا معي: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. خلونا نجرب التفكيك. الآية كم فيها كلمة؟ 14. جميل. يعني أولا الجميل أن الأرقام تقاربت، يعني ما عاد 7 و15، يعني قلتم 12 و13 و14، والغالبية قالوا 14، وهذا هو الصحيح، هذا هو الصحيح. طيب: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. لاحظوا أن وأتى بعدها الفعل يذكر، وقد جاء منصوبا كما ترون، قد جاء منصوبا. الآن أن ظاهرة ولا ما هي بظاهرة؟ ظاهرة أمامك في اللفظ. طيب: إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر. في الصفحة نفسها يا شيخ ليغفر. لاحظوا معي: لم يكن لأن يغفر، هذا هو المراد بأنها مضمرة، وأتى الفعل منصوبا. وهذه يبينها لكم بتفصيلها إن شاء الله تعالى عند حديثنا عن إعراب ماذا؟ إعراب الفعل. إذن المطلوب منك في لن أن تعرف أمور. لن معناها مصدرية. هل لها عمل؟ نعم. ما عملها؟ تنصب الفعل المضارع. هل لها خصوصية؟ نعم، تعمل ظاهرة وتعمل مضمرة. انظروا لن، هذا الحديث عن المصدرية. انظروا لن أيضا عملها نصب الفعل، نفي المستقبل. ما المراد بنفي المستقبل؟ أي أنها تنفي وقوع الفعل في الزمن الآتي وليس في الزمن الماضي، لذلك تقول لن أفعل، مرادك في المستقبل وليس فيما مضى، لذلك قالوا هي تفيد نفي المستقبل، كما في قول الله تعالى: فلن يخلف الله عهده. لاحظوا معي لن وأتى الفعل بعدها يخلف. طيب، كيف أحرر إعراب هذه الحروف؟ حرف فراغ مبني لا محل له من الإعراب. تريد أن تعرب لن، إيش بتقول؟ حرف نفي ونصب، معناه وعمله. حرف نفي ونصب مبني لا محل له من الإعراب. تريد أن تعرب أن، تقول حرف مصدري ناصب مبني لا محل له من الإعراب. تريد أن تعرب كي، تقول حرف مصدري ناصب مبني لا محل له من الإعراب. تريد أن تعرب إذن وهي عاملة، تقول حرف جواب ناصب مبني لا محل له من الإعراب. وهكذا في جميع الحروف. ما فائدة أن عرفنا أنها منصوبة، أنها نواصب، يأتي الفعل الذي بعدها تريد أن تعربه فعل مضارع منصوب، فعل مضارع منصوب. واضح هذا؟ طيب، كتبنا ملحوظة من الأشياء التي لا يجوز للمثقف ألا يعرفها، وهو أن لن لا تفيد تأبيد النفي. ما المراد بهذا؟ هذه مسألة عقدية يا شباب بيننا وبين المعتزلة. طبعا المعتزلة كما تعلمون حاولوا إخضاع صفات الله سبحانه وتعالى لعقولهم القاصرة، ليس عقولهم فقط، وإنما أقصد عقول البشرية بطبيعتها هي من مخلوقات الله تعالى، فهي قاصرة عن الإحاطة به جل وعلا. لذلك وقعوا في إنكار أمور كثيرة بنية تنزيه الله تعالى،
فوقعوا في الجحود والإنكار والتأويل وتعطيل النصوص. من الأمور التي اختلف فيها مسألة ماذا؟ مسألة الرؤية. ومذهبنا نحن أهل السنة والجماعة بفضل الله تعالى أننا نؤمن أن الله سبحانه وتعالى لا يرى في الدنيا، ولكن أهل الجنة سيرونه جل وعلا رؤية حقيقية دون تأويل ولا تعطيل ولا تمثيل إلى آخره. المعتزلة أنكروا ذلك لأسباب كثيرة، وتعرفون الزمخشري معتزلي، فلما ذكر لن قال تفيد تأبيد النفي، والتعصب قد يوقع في مثل هذه العجائب، لأن مقتضى كلامه أن لن تفيد تأبيد النفي، بمعنى أنك إذا قلت لولدك الأكل جاهز قمت غد قال لن أتغدى، معناته بناء على كلام الزمخشري يعني لن يأكل أبد الدهر. وهذا أمر تنكره العقول والفطر وينكره الواقع اللغوي، ولكن التعصب قد يوقع في مثل هذا. قال هذا في النحو، علشان إذا وصل في التفسير الكشاف عند قول الله تعالى لن تراني، قال لن لتأبيد ماذا؟ لتأبيد النفي، يعني لن تراني لا في الدنيا ولا في الآخرة. فنقول أساسا هذا القول الذي قاله في التفسير هو مبني على أصل باطل أساسا في اللغة، باطل في اللغة، لأن لن نفيها ماذا؟ نفيها مؤقت. تزعل على صاحبك تقول لن يكلمك بعد اليوم، تصلي العصر وتنترك الشياطين وترجع تسلم عليه وينقطع النفي، ينقطع النفي، لذلك نفيها منقطع. لذلك لابد أن يحذر من هذا، أنهم يقولون ولن لتأبيد النفي، وأحيانا يقولون لتأكيد النفي، فنقول لا، لن نفيها منقطع، هي تنفي المستقبل، والسياق يحكم في قضية ماذا؟ في قضية. لذلك إذا قلت لن أعق والدي فهذه نفيها متصل. إذا قلت لن أزورك اليوم، وهذا الدليل على خطأ كلام الزمخشري، أنه يمكن أن تقيد فتقول لن أفعل كذا اليوم، فقد قيدت هذا النفي كما ترى. طيب، عندنا كي المصدرية، فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها. ولاحظوا معي أن الفعل أتى بعدها منصوبا. لاحظوا معي إذن التي تعمل بثلاثة شروط: أن تتصدر في أول الكلام، أن يكون الفعل بعدها مستقبلا، ألا يفصل بينهما فاصل إلا إذا كان قسم أو لا. انظروا إلى بيت حسان وهو يتوعد كفار قريش رضي الله عنه: إذن والله نرميهم بحرب تشيب الطفل من قبل المشيب. لاحظوا معي الفعل نرمي منصوب بماذا؟ منصوب بإذن. طيب، قلنا إذا انتقض شرط من الشروط ماذا يحدث لإذن؟ تنتقل من حرف معنى عامل إلى حرف معنى غير عامل، كما في قول الله تعالى: وإذن لا يؤتون الناس نقيرا. لاحظوا معي يؤتون، ما الدليل على أن إذن لم تعمل؟ أن الفعل جاء مرفوعا، ممتاز. ولو أنها عملت لقال وإذن لا يؤتوا الناس نقيرا، وقد جاءت في بعض القراءات. طيب، لماذا لم تعمل هنا؟ لأنها لم تتصدر. فنقول في إعراب إذن الآن، هل نقول حرف جواب ناصب هذه تسقط، ونقول حرف جواب مهمل مبني لا محل له من الإعراب؟ هذا واضح. إذا اختل شرط تنتقل من حرف عامل إلى حرف غير عامل. الآن هل المطلوب منك الإعراب الآن ولا فقط ترتيب المعلومات؟ ترتيب المعلومات في ذهنك، على أساس إذا وصلنا إن شاء الله تعالى إلى دراسة الجمل وسألتك عن إذن، تقول إذن هذه معدودة في الحروف العاملة في نواصب الفعل المضارع، ومعناها الجواب، وتعمل بثلاثة شروط، وإذا انتقض شرط من هذه الشروط انتقلت من حرف جواب عامل إلى حرف جواب غير عامل. تحدثنا بعد ذلك عن الحروف التي تجزم الفعل،
نلقي نظرة فقط سريعة حتى تفهم هذه المذكرة. لم ولما النافية ولا الناهية ولام الأمر تجزم فعلا واحدا. لاحظوا معي في قول الله تعالى فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم. أين الفعل المضارع؟ يمسس، وجاء مجزوم ولا ما هو مجزوم؟ مقطوعة حركته، لذلك يمسس مجزوم بلم علامة جزمه السكون. انظروا إلى قول الله تعالى ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وين الفعل المضارع؟ يدخل. مقطوع ولا ما هو مقطوع؟ في ظاهر اللفظ ما هو مقطوع لأن على آخره إيش؟ كسرة، ولكن الحقيقة أنها لما يدخل الإيمان فهو مقطوع، إلا أنه التقى ساكن مع ساكن فتخلصنا من التقاء الساكنين بالكسرة. ممتاز. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. وإلا الناهية لا تقل ولا تنهر. الفعل تقل والفعل تنهر أتى مجزوم بلا الناهية وعلامة جزمه السكون. في قول الله تعالى لينفق، ينفق هذه ما الذي جعلها أمر؟ دخول اللام، فأصبحت مجزومة وعلامة جزمها ماذا؟ السكون. إن الشرطية لا جديد إلا أنها بدل ما تجزم فعل واحد تجزم فعلين، فعل الشرط وفعل جواب الشرط. إن ينتهوا يغفر، ينتهوا مجزوم بلم ويغفر مجزوم بماذا؟ بلم. هذه هي الأحرف شباب التي تعمل في الأفعال. ولاحظوا وتأملوا كم كلمة في القرآن الكريم يمكن أن تعرب بمعرفة هذه الأحرف اليسيرة، وكم تحتاج حتى تحفظ؟ 5 دقائق 10 بالكثير وقد حفظتها. هذه يعني في القرآن الكريم شائعة لا تخلو منها صفحة. لم يلد ولم يولد، عرفت أن لم جزم إذن يلد فعل مجزوم. طيب خلوني بس أشرح لكم. ذكرنا أن معناه النفي والقلب. لم يلد النفي واضح، نفي هذه الصفة عنه جل وعلا، لكن ما معنى القلب؟ شوفوا معنى القلب أي القلب الزماني، لأن الفعل المضارع حين أقول يشرح فإنها تدل على زمن الحال المتصل بماذا؟ بالمستقبل. فإذا دخلت عليها لم فإنها تقلب زمنه من الحاضر إلى الماضي. إذا قلت لم يشرح أقصد لم يشرح غدا ولا لم يشرح في الزمن الماضي بالنسبة إلى المتكلم، إلى زمن المتكلم. لذلك يقال هي حرف جزم وقلب، بمعنى أنها تقلب زمن الفعل المضارع من الحاضر إلى الماضي. لذلك إذا أردت أن تعرب لم تقول هي حرف جزم هذا عمله، ونفي وقلب مبني لا محل له من الإعراب. ثم تعرف مباشرة أنه يطلب فعلا مجزوما فتقول يلد فعل مضارع مجزوم بلم. فهذه فائدة معرفة هذه الحروف. قبل أن أبدأ في الحروف التي تعمل في الأسماء أريد أن أفتح المجال إذا في هذه أي سؤال أو استفسار. لو سمحت يا شيخنا الله يحفظك. تفضل. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم. أعدد الحديث يا شيخ. لم يكن الله ليغفر لهم. قلنا في الملحوظة أمام أن قلنا يجب أن تعلم أنها تعمل ظاهرة وتعمل ماذا؟ مضمرة. كم عدد مواضع الإضمار؟ 10، 5 وجوبا و5 جوازا. أنا مثلت بمثال واحد، لم يكن الله ليغفر. لاحظوا اللام حرف جر وقد اتصلت في ظاهر اللفظ بالفعل المضارع يغفر، والسر في ذلك هو أن بينهما فاصل مقدر. لم يكن الله لأن يغفر لهم، لأن يغفر لهم. وهذه اللام تسمى لام الجحود، وسوف أتحدث عنها إن شاء الله تعالى في حينه. يعني أنا أبني هذا المنهج على خطوات يعني واضحة. نريد أن تعرف وصلنا في المهارة الأولى إلى أنه حرف. طيب في المهارة الثانية معناه كذا، هل له عمل؟ نعم أو لا. إن كان نعم فما عمله؟ ثم هل له خصوصية يجب أن تذكر؟ فنذكر في أنها تعمل ظاهرة ومضمرة. وحين نذكر لن يجب أن يخطر في بالك أنها لا تفيد ماذا؟
تأبيد النفي. وحين تذكر إذن يخطر في بالك أنها تعمل ب3 شروط، فإن انتقض شرط من هذه الشروط انتقلت من الأحرف العاملة إلى الأحرف الهاملة. يعني إذا بتستخدمون غير لا تدخلوا ال على غير يا شباب، لا تقولوا الغير عاملة، خلوا غير على حالها وادخلوا ال على ما بعدها، فتقولون ماذا؟ غير العاملة. غير لا تقبل ال. في أسئلة أخرى؟ تفضل يا شيخ. التفريق بين حتى ولا أي هذه تأتي إن شاء الله بإذن الله، يعني تأتي في حينها بإذن الله المحاضرة القادمة. كل شيء موضوع إن شاء الله في موضعه. طيب تفضل. لام الأمر هو لازم مسبوق بالواو أو ضمة أو فاء. لام الأمر لا ليس شرطا. أنا إذا قلت ليقم فلان ليس شرطا، هذه الواو تربط الجملة بما بعدها. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم دخل على الصحابة فقال لتأخذوا مصافكم مباشرة. أما هذه الواو فهي تربط جملة بجملة لأنها حرف عطف، وليس شرط مصاحبتها للام الأمر. وفي قول الله تعالى لينفق ذو سعة من سعته أتت في بداية الكلام. إذن حرف جواب وجزاء ولا يكسب واحدة منها؟ شوف الذي قال جواب وجزاء هو سيبويه رحمه الله. سيبويه طبعا تعرفون اسمه عمرو، وكانوا يلقبونه بسيبويه، عمرو بن عثمان. سيبويه هو قال جواب وجزاء، وأنا مع هذا القول. لذلك قلت لكم أنا هنا أعمل في سياق تعليمي وليس في سياق مرجعي. لو أني في سياق مرجعي كل مسألة لابد أن تفصل ونقول قال فلان وقال كذا. أبو علي الفارسي وهو من عباقرة النحاة قال وقد يسقط الجزاء ويبقى الجواب، وحاول أن يستحضر بعض المواضع فيقول هي حرف جواب مطلقا وحرف جزاء غالبا. هذا كلام أبو علي الفارسي. أما كلام سيبويه فقال هي حرف جواب وجزاء. أحيانا لام الأمر تكون ساكنة وأحيانا تكون متحركة. هو الأولى الأصل، أقصد الأصل أن تكون متحركة بالكسر لينفق، ولكن إذا سبقت بحرف متحرك سكن فتقول فل ينفق. لكن أنت حين تتبع سياسة التفكيك التي عرفناها أنت ستقول الفاء كلمة ثم ابدأ الكلمة لا بد أن تكسر لام الأمر فتعيدها إلى أصلها. معنى القلب قلنا قلب زمان الفعل المضارع من الحاضر إلى الماضي. لذلك الآن يحضر، إذا قلت لم يحضر أي لم يحضر في الزمن الماضي، في حين أن زمانها هو للحاضر. واضح؟ فإذا دخلت عليها لم قلبت دلالتها إلى الزمن الماضي. هذا هو المقصود في النحو القلب في جميع هذا في هذا الموضع. أما القلب الآخر الذي يرد في الصرف الإعلال بالقلب فإن المراد به من الناحية اللغوية شيء واحد، قلب الزمن بمعنى تحويله من حالة إلى حالة. ويأتي قلب الحرف كما أن على إذا اتصلت بالها قلت عليه، فنقول قلبت الألف إلى ياء في على وعليه، فهذا قلب معناه اللغوي واحد ولكن جنسه وتنزيله على المسألة يختلف. لينفق لو أبغى أفككها. اللام كلمة وينفق كلمة وذو كلمة وسعة كلمة. اللام تقول اللام لام الأمر حرف جازم مبني لا محل له من الإعراب، فعل مضارع مجزوم بلام الأمر. واضح؟ هذه الحروف ليش ما نخص نقول فعل مضارع؟ هذا سؤال ممتاز. قال لماذا لم نقل بدل ما نقول تنصب الفعل وتجزم الفعل لماذا لم نقل الفعل المضارع؟ لأن الفعل الماضي قد يشاركها في بعض هذه المواضع، وهذا يأتي إن شاء الله في موضعه. يعني إذا لو قلت الآن من يحضر يستفد، طيب لو قلت من حضر استفاد. يعني إن يحضر يستفد، تقول إن حضر
استفاد. إن عدتم عدنا في القرآن الكريم، لذلك احترزت لأجل هذا. طيب ننتقل إلى الأحرف الثانية وفيها كلام جميل إن شاء الله تعالى أريد أن يفهم، وإلا فالمعلومة مكتوبة بين أيديكم في هذه الأوراق وأريد أن تحفظ، أريد أن تحفظ. أنا أضع لكم إشارات إلى الأشياء التي تحفظ، وهي الأحرف التي تعمل في ماذا؟ الحروف العاملة في الأسماء. قلنا أيضا تنقسم إلى قسمين: حروف ماذا؟ حروف الجر، وعندنا الحروف الناسخة. طبعا حروف الجر كما ترونها بين أيديكم 19 حرفا، 19 حرفا، وهي موجودة أمامكم ولا داعي لأن أسردها هنا. ولكن السؤال اللي للأسف الشديد تمر المرحلة الابتدائية والثانوية والمتوسطة والجامعية ولا يسأل هذا السؤال ولا يبين: لماذا سميت حروف جر؟ نعرف أن جر الشيء سحب، فلماذا سميت حروف جر؟ ولو أن تفهمنا مصطلحات العلماء لتيسر النحو علينا، لأنها مصطلحات قريبة. كيف تجر ما بعدها؟ تسحبه. إذا قلت ذهبت إلى السوق، هل إلى سحبت السوق؟ سحبت الحركة؟ سحبت الحركة ولا سوت هو. طيب مجرور يعني مسحوق، كيف مسحوق؟ كلام منطقي ولا ما هو منطقي؟ ها الكسرة ايش علاقتها بالسحب؟ تسحب على الأرض تجره. طيب إذا أجيب أنا سريعا حتى تكون الأمور واضحة حتى ما يضيع الوقت. شوف هذه تسمية طريفة جدا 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 إلى بكرة. تسمية عجيبة. شوف حدث الضرب، هذا محمد اللي بيضرب. حدث الضرب ممكن يصل إلى علي بشكل مباشر ولا لا؟ ضرب محمد علي. طيب خذوا جلس ومحمد والكرسي. جلس جلوس محمد هذا الحدث ممكن يصل إلى الكرسي بشكل مباشر؟ نقول جلس محمد الكرسي، إيش يحتاج؟ ليش على؟ بالقرب حتى يجر الماء. ليش على؟ لأن محمد جالس. لاحظوا هنا محمد إيش هو؟ ضارب، وعلي مضروب. تكفي هذه مضروب خلاص كفت. طيب محمد هنا إيش هو؟ والكرسي مجلوس عليه، ما ينفع مجلوس، صح؟ الكرسي مجلوس عليه. لذلك حتى تصل معنى الجلوس إلى الكرسي يحتاج إلى حبل على أساس يجر هذا المعنى ويوديه للكرسي. هذا الحبل هو على، لأن الكرسي ليس مفعول. لو أنه مفعول فقط يصل إليه الفعل مباشرة، ولكنه مفعول عليه، لذلك احتجنا إلى ماذا؟ إلى على، إلى على. طيب لاحظوا معي، وقف محمد الحديقة، ماشي كذا، محمد واقف، والحديقة موقوف فيه. موقوف فيه، لذلك نحتاج إلى ماذا؟ إلى فيه. ما فائدة فيه؟ أنها تجر معنى الفعل إلى ماذا؟ إلى المفعول، تجر معنى الفعل إلى المفعول. طيب وصل محمد إلى الرياض. محمد الآن واصل، والرياض موصول ولا موصول إليه؟ موصول له. وهكذا بقية حروف الجر على الإطلاق، هي عبارة عن وسيلة مطية، حبل يستخدم لإيصال معاني الأفعال إلى المفعولات غير المباشرة، لأن عندنا مفعول مباشر وعندنا مفعول غير مباشر. لذلك الآن شرح محمد الدرس، أنا شارح والدرس مشروح فقط.
طيب، شرح محمد الدرس على اللوح. اللوح مشروح عليه. خلاص واضح لماذا سميت حروف جر؟ طيب، وحروف الجر كما ترون هي عندكم 19 حرفا، ولنا إن شاء الله تعالى معها وقفة من حيث المعاني، هي الدرس القادم. نحن اليوم في المجلس السادس، المجلس السابع إن شاء الله تعالى سنتعرض لهذه الحروف حرفا، لأن بنينا هذا الدرس على شرط أن نمشي فيه على مهل، من أجل أن نرتب المعلومات ونصل إلى الإتقان بإذن الله تعالى. بقي عندنا الحديث عن الأمر الثاني. طبعا أنا لم أكتب حروف الجر لأنها مكتوبة بين أيديكم. عندنا الحروف الناسخة. إيش هو النسخ؟ النسخ في قول الله تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها. وعلم الناسخ والمنسوخ هذا في علوم القرآن وفي الحديث أيضا. النسخ هو التغيير. نسخ، غير. ممتاز. إذن الحروف الناسخة معناها عند العلماء الحروف الحروف المغيرة. الحروف المغيرة لماذا؟ الحروف الناسخة هي التي تنسخ المبتدأ والخبر، لذلك لا بد أن تفهم هذه المصطلحات. خلاص قال لك حروف ناسخة، تقول النسخ يعني التغيير، وهذه الحروف تدخل على المبتدأ والخبر فتغير فيهما ماذا؟ نقول: الصلاة كبيرة على من؟ على الخاشعين. ممتاز. هذه مبتدأ وخبر. عندنا هذه الأحرف إذا أدخلت إن فإنها تغير، لذلك الصلاة هذه مبتدأ مرفوع، وكبيرة خبر مرفوع. لذلك إذا أدخلت إن على الجملة الاسمية فإنها تغير، لذلك تصبح بدل الصلاة بتصير إن الصلاة كبيرة. ما عاد اسمها مبتدأ، الصلاة صارت اسم إن، ولم تعد مرفوعة، وإنما أصبحت ماذا؟ اسم إن منصوب. لم يعد خبر المبتدأ، وإنما أصبح خبر ماذا؟ خبر إن، وقد بقي على رفعه. إذن هذه الأحرف غيرت في أحكام المبتدأ والخبر ولا ما غيرت؟ لذلك سميناها حروف ماذا؟ حروف ناسخة، بمعنى أنها حروف مغيرة. حين لاحظ العلماء جنس التغيير الذي حدث، وجدوا أن قد نصبت المبتدأ، فأتوا بجميع الأحرف التي نصبت المبتدأ ورفعت الخبر وسموها أخوات ماذا؟ أخوات إن، أو سموها إن وماذا؟ إن وأخواتها، أي الأحرف المشتركة في هذا العمل. طيب، الآن عملها هو النسخ، وعرفنا أن النسخ هو تغيير حكم المبتدأ والخبر، وعرفنا أن عمل إن هو نصب المبتدأ ويسمى اسمها، ورفع الخبر ويسمى خبرها. طيب، ما معناها؟ لأن هذا هو السؤال الأول. إن حرف، ما معناها؟ التوكيد. هل لها عمل؟ نعم. ما عملها؟ ناسخة. ما معنى ناسخة؟ تغير المبتدأ والخبر، فتنصب المبتدأ وترفع الخبر. طيب، أريد أن أعربها الآن. حرف توكيد ناسخ. حرف توكيد ناسخ مبني لا محل له من الإعراب. قولنا ناسخ هذا يعني أنها تطلب كم معمول؟ تطلب معمولين، اسم وخبر. وجد العلماء في نحو هذا بشر، وجد العلماء أن هنا ناسخ قد يدخل على المبتدأ والخبر، إلا أنه يغير تغيير عكسي، فهو لا ينصب المبتدأ وإنما ينصب ماذا؟ الخبر. فأحصوا هذه الأحرف أيضا وقالوا هي ناسخة، إلا أن عملها هنا عكس عملها هنا، فهي ترفع ثم ماذا؟ ثم تنصب، في حين أن هذه تنصب ثم ترفع. هذه كلها إن شاء الله تعالى سندرسها بالتفصيل حين نبدأ في دراسة الجمل.
سنقسم الجملة الاسمية إلى قسمين: جملة اسمية مجردة وجملة اسمية منسوخة. جملة اسمية مجردة وجملة اسمية منسوخة. في ذلك الحين إذا أحيانا الله تعالى وإياكم سأقول لكم ما الأحرف الناسخة، إذا المفروض عندي كما قلت في بعض المحاضرات السابقة بنية تحتية، ما الأحرف الناسخة؟ تقول الأحرف الناسخة تنقسم إلى قسمين: أحرف تنصب ثم ترفع، وأحرف ترفع ثم تنصب. التي تنصب ثم ترفع هي إن وأخواتها، وهي كذا وكذا وكذا وكذا. والتي ترفع ثم تنصب هي لات وأخواتها، لات ولا النافية وما الحجازية وإن النافية. كانت هذه يعني إعادة ترتيب لتنظيم الحروف في أذهانكم. ما الذي تبقى الآن لنا في تدقيق الحرف؟ هو أن أستعرض بقية الحروف، أستعرض حروف الجر. نحن عرفنا أن عملها جر، لكن نريد أن نستعرض معانيها، ما معانيها، ثم نستعرض الحروف غير العاملة، يعني التي لها معنى وليس لها عمل، فنعرف كيف نستنبط معانيها، ونفرق بين الأحرف التي بعض صورها عاملة وبعض صورها غير عاملة، مثل حتى. هذا هو درس المجلس القادم إن شاء الله تعالى، وسوف أحضر معي مذكرته بإذن الله تعالى. الشيخ عبد المجيد الشاطي وفقه الله، وقد كنت فوضته لإدارة هذا الدرس ووعدته أن أمتثل لما يقول، إلا أنه أبى لدماثة خلقه إلا أن يستشيرني. ذكر لي أن كثير منكم قد طلب ألا يعقد مجلس الأسبوع القادم نظرا لأن ما بعده إجازة وتريدون إلحاق الأربعاء يعني بإجازتكم، وذكر لي أن هذه الطلبات كثيرة ولا مانع من ذلك، يعني أن نتوقف عن عقد الدرس الأسبوع القادم والأسبوع الذي يليه على أن نستأنف ذلك بعد الإجازة إن شاء الله تعالى. أرجو أن يكون هذا الدرس قد نقلكم خطوة إلى الأمام في تأسيس هذه القواعد النحوية تأسيسا دقيقا. أكتفي بهذا القدر وأفتح المجال للأسئلة والاستفسارات إن كان لديكم أسئلة واستفسارات، أو نكتب نص ونبدأ التطبيق كما هو العادة، لأن قلنا التفكيك. لذلك أرجو يعني السؤال سريعا حتى نبدأ، لأن التطبيق مهم. تفضل. لها معاني ستأتي إن شاء الله تعالى، ستأتي في الدرس القادم، يعني هذا الجزء يكفي هذا اليوم إن شاء الله. إذا في أسئلة يا إخوان. يا شيخ لو تعلمون أعرف من اسم عشانها تعلمون، يعني أنا الآن إذا قلت أنتم تسمعون الدرس، الواو تدل على من؟ تدل عليكم كلكم، لذلك نحن ذكرناها في الواوات في الورقة التي وزعناها، قلنا واو الجماعة اسم، والواوات الأخرى واو القسم، واو العطف، مثل الواو في والله، ومثل الواو العطف في قلت حضر فلان وفلان، هذه حروف. أما الواو التي تدل على الجماعة فهي اسم. تفضل. الفرق بين لا النافية ولا الناهية؟ لا النافية ولا الناهية، هذا أيضا بإذن الله تعالى يعني موضعه أنا لم أغفله موضعه في الدرس القادم، ولكن أجيبك الآن يعني، لأن الجواب لا بد أن يكون على الفور في حال وجوده، يعني من لا الناهية طلب، ولا النافية ليس فيها طلب. لذلك الطلب في لا الناهية هو أمر بترك شيء. لذلك الله سبحانه وتعالى حين قال لنا لا تجسسوا، أمرنا ولا ما أمرنا؟ أمرنا باجتناب التجسس. لا تقل لهما أف، أمرنا ولا ما أمرنا؟ الإخوان الأئمة اللي بيروحوا المساجدهم ما يحتاج تستاذنون، الله يرضى عليكم وأشكركم على هذا الأدب الرفيع. لا تقل لهما ناهية، لأن فيها طلب ترك، طلب الترك والاجتناب. لكن حين يقول الله سبحانه وتعالى كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، هل نهى عن شيء؟ طيب إذا قلت لا أعبد ما تعبدون، نفي ولا نهي؟ نفي. لكن لاحظ لا يغتب بعضكم بعضا، هذا شيء نهي. طيب لا يسخر قوم من قوم، نهي. فهذا هو الفرق بين النهي
وبين النفي. النهي أمر باجتناب شيء. هاي مشايخ تفضل الله يرضى عليك. نعم. أول شيء رضاك. الله يرضى عليك وبارك. أظن قد كان قال عز وجل إن هذان لساحران. طبعا الإشكال ليس في إن هذان لساحران، وإنما الإشكال الذي ترتب في هذه الآية على قراءة التشديد إن هذان لساحران. أما إن هذان لساحران ما فيها إشكال، لأن إن خففت فأهملت لا عمل لها، وهذان مبتدأ وساحران خبر. ونحن قلنا إن من شروط وقرائن وصاحبات إن المخففة عن الثقيلة أن يأتي بعدها لام تسمى اللام المزحلقة التي الغرض منها التوكيد. فنقول اللام هذه لام التوكيد، بعضهم يسميها لام إن، وساحران خبر، هذان ساحران. وأنت لو لاحظت في القرآن الكريم تجد أن اللام هذه تأتي بعد إن في ذلك لعبرة، إن الإنسان لفي خسر، ويمكن أن تحذفها فتقول إن الإنسان في خسر. فاللام هنا تسمى اللام المزحلقة وأتت لزيادة النفي. فإن كان سؤالك عن إن هذان لساحران فهذا هو الجواب. وإن كان السؤال عن قراءة التشديد إن هذان لساحران ولماذا لم تعمل إن، لأن الظاهر يعني الظاهر في إجمال القاعدة إن هذين لساحران، هذا إذا أجرينا القاعدة. فالعلماء وقفوا مع هذه الآية وقالوا فيها عدة وجوه. أقواها هو أن الله سبحانه وتعالى قد أتت إن في هذا الموضع على لغة بني الحارث، وبني الحارث لا يعملون ماذا؟ لا يعملون إن، وإنما يهملونها. والقرآن الكريم هذا وجه من وجوه إعجازه، وهو أنك تجد فيه يعني موضع أخذ فيه بلغة القبيلة، في حين أن الغالب الأعم الأكثر في القرآن أتى على لغة الأعم الأغلب من العرب. فتجد أن القرآن الكريم الخارطة اللغوية فيه متناسبة مع الخارطة اللغوية على الأرض، الخارطة اللغوية على الأرض. وهذه صورة من صور إعجازه، إعجاز القرآن الكريم. لذلك العلماء بنوا القاعدة على الأكثر ولا بنوها على جميع اللغات؟ على الأكثر. إذن شيء طبيعي أن أكثر القرآن يتوافق مع القاعدة، ولكن بعض الآيات أتت على لغة بعض قبائل العرب. لذلك تجد عليه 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 إليه في القرآن الكريم كله، ثم تجدها في موضع واحد بما عاهد عليه في هذا الموضع وحده عليه. لذلك الخارطة اللغوية، وهذا كلام لم أقرأه لأحد، الخارطة اللغوية في القرآن الكريم متطابقة مع الخارطة اللغوية على الأرض في العصر عصور فصاحة العرب. لذلك تجد في القرآن الكريم موضع خرج عن بقية القاعدة، يدلك مباشرة أن هناك قبيلة خرجت عن بقية ماذا؟ عن بقية العرب في كلامها. نعم، قد يكون غيري استنبطه ولم أقرأه، ولكن هذا استنبطته ولم أره. فإن وافق كلامي كلام أحد من العلماء فالشرف لي أنا، نعم، أن يوافق كلام أحد من العلماء.